نجي إلى شاعر مهم وتجربة نجفية مهمة، الشاعر الكبير ومدير منتدى خواطر الشاعر حسن الحجيم. ضيعتني جروح طفلة من البكي ما حد عرفها، جروح كلش غالية مثل البنات وتحلف الناس بشرف. ضيعتني جروح طفلة من البكي ما حد عرفها، جروح كلش غالية مثل البنات وتحلف الناس بشرف. اللي يمك يشوه سمعتك، اللي يمك يطيح دمعتك، اللي يشتريك بضحكة بالموقف تبيعه. أنا ماي الناس كلها وزغرت بعين الشريعة، ما شفت اللي يمك يشوه سمعتك، اللي يمك يطيح دمعتك، اللي يشتريك بضحكة بالموقف تبيعه. أنا ماي الناس كلها وزغرت بعين الشريعة، ما شفت واحد توضى بدمع صلى. روحي تنور الفواتح ما حد يقل نعم الله. يم تنام وماكو حسبة براسي تفتر، شخبطوا بسنين عمر وقمت احس بروحي دفتر. الله، ليش يدفعني الهوى وما صيح كافي؟ والله ذوق المغربية وتصرخ الوادم عوافي. يا قصيدة والله ذوق المغربية وتصرخ الوادم عوافي. يا قصيدة انكتبت بذاك الحصار والكتبها يريد من عمر القوافي. أنا ذاك الطالب اللي يرسب بكل شو وينجح بدرس الملح. أنا ذاك الطالب اللي يرسب بكل شيء وينجح بدرس الملح. أنا غيمة بلا مطر وريت وحده والله يدري صار بقلوب الفلح. ذلة صار وياك مو هيبة الصلح، ذلة صار وياك مو هيبة الصلح. كسرة الخاطر تبين من كلامي، ويا البقتني شلون اسميك الحرامي. مشتريك وبايع الناس تحبني، انا مو سنارة بيدك لا تذبني. انت كل ما ترخص تبين غلاتي، صرت كافر حتى ما اريدك تجي وتصير سجادة صلاتي. واللي يبوقون الحكي ويقروا بجرحي، واختنق وتبين الحرقة بلهاتي. انت بكل جرح فنان بارع، وذكرك من نضيعا بالشوارع. اذكرك وابقى خايف من تجي الناس، طفل متعارك من البرد باوع. انت بكل جرح فنان بارع، وذكرك من نضيعا بالشوارع. أذكرك وابقى خايف من تجي الناس، طفل متعارك من البرد باوع. أذكرك من يوزعون الدفاتر، وظل مجبور بس مكسور خاطر. قبل ما أحبك شقد كنت شاطر، وظل مجبور بس مكسور خاطر. قبل ما أحبك شقد كنت شاطر، بس من شفتك تسميه الضايع. أنا محتاج لك بس أنت قاطع. هذا اللي ينطرد من بيته بالليل يشوف العمر مرسوم بتقاطع. ومن يمك رد التابوت نادر، ورجعت لبيتنا مخطوف متعوب حزن بعيوني ما تشيله الشوادر. ما سمعك واقول هواي سامع، واعرف بس اطيح تفرح هواي. مطر ويطيح من ظهر الجوامع، أنا اللي ينطلب مثل المواليد، أنا اللي ينطلب مثل المواليد. أنا الدمعة من الإيد للإيد ما يردها بس تطيح نازع. أركز بيك والتركيز مطلوب، درس بي راسب ومجبور أتابع. أنا علي أجيب سنين وانطيك الخبز ما يدري بالتنور شابع. أنا علي أجيب سنين وانطيك. الخبز ما يدري بالتنور شابع، اي مخنوق بس هواية ضحكك. انا الخلص سنين على جرحك، وليش تشوفني من بعيد تضحك رغم يم بابكم كل ساعة واقع؟ اشوفك فرصة بس تشوفني تراب، الجرس طايح من عيون المدافع. اشوفك فرصة بس تشوفني تراب، الجرس طايح من عيون المدافع. ورسالة حتى ما اطيل عليكم، حتى ننتظر جيد السيد حسين العميدي والشاعر مصطفى جواد، وان شاء الله ابو غيث وعلي نافع يوصلونا بالوقت المحدد. هي للبعيد. تعبت وياهم وسويتهم ناس، واخذوا ضحكتي المحد يردها. انا وزعت عمر بحجة اعزاز مثل اللي وزعت بالطف ولدها. جاملهم، تعبت وياهم وسويتهم ناس، واخذوا ضحكتي المحد يردها. انا وزعت عمر بحجة اعزاز مثل اللي وزعت بالطف. جاملهم تصير انسان مرغوب، الناس تدور الما ينتقدها، واذا غالين كانوا رخصوا هواي، الدولة تنسلب شل بمجدها. اشتريت حروفهم من سكتة الناس، وكلمة وينك هواي افتقدها. والسلام عليكم.